السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا وياكم فيديو جديد واخوكم محمد العبيدي. حربنا هاي فزنا بيها ضد الاتراك، حرب كلش حلوة والابطال مسحوهم مسح. اول هجمة كانت الهدير على رقم 1 61%، ثاني هجمة مسح 3 نجمات. شوف الهجمة، 5 كولوم، 1 داعم، 6، 2 ساحرات، 13 ويزرد، 3 مفجر سور، وملك والملك الجديد. نزل كم؟ 1 2 3، والرابع بالنص. نزل 2 كولوم، 3 و2 من هناك، 5، بقى 1. نزل الملك الجديد والملكة وكولوم وساحرة. تمام، تسريع المدعم، شغل خاصية الملك، أخذ نجمتين. حلو الشغل منا ومناك، يسرى ويمنى وبالنص. الملك دمه ضعيف، اتوقع راح يموت. حلو، عشتي لك ابود، هجمة تخبل، مسحها اكيد، مسحة جميلة. ورا مرشدي 50% بالقوة، نجمتين. مصطفى 79، مصطفى 59. حمو لأول مرة يمسح تاون 10. نزل 4 سبير زلزال أو 3 يمكن. كولومين، 17 ساحر و4 مفجر و6 ساحرات. أنا هاي القاعدة كلش كبيرة وشغلها شوية متعب، الراس سرعة. تسريع كان موقع كله صحيح، والتجميد هم وقف الانفرينو اثنيناتهم. نطاهم جم حتى يعبرون ما يتأخرون بالسياج. شغلها خاصية الملك، هسه شغل خاصية الملك. شغل حلو. هاي القاعدة خريطة كلش صعبة. نعطاهم سبير جمب شوية وقربة بعد، كان عبروا من صفحتين، ما بقى عنده شي. لا ارشر اهم شي، هاي الارشر تتأخر وقت. لا ارشر هم هنا ترى ياخذ وقت. حاجتي ايدك حمرا. هجمة حلوة، هجمة صعبة حلوة. راح عمو مصطفى 61، هجمة محمد. ما اعرف منو هذا. 2 column، 6 ساحرات، 16 ساحر، يعني هجمة ساحرات وسحرة بس. شوفها على السريع. هنا ما فادني لا مفجر ولا غيره، احسن شي jump. كان يقطع الجهاز. شغل حلو. ملك والملكة باعوا عن حصروا نفسهم. يلا ايش تحكي لهم دول هسه؟ شو تقول لهم هسه؟ شغل حلو، تم المسح بنجاح. هجمة حمودي كريستيانو، او هجمة ابو خاجر. نشوف هجمة ابو خاجر. هجمة هجوم جوي كلش حلو، 3 لافا و7 hog و17 منطاد. طلع الداعم. قتله. ننزل ال hog والطادم حتى يفجر ال air defense. حطاه تسريحة، اهم شي هذا فجره. شغل حلو. نزل 2 لافا، منا lava hound والمنطاد. تسريع حلو. هنا نزل اللافا الرابعة، قائمة الدعم اللي هي max على ال air defense الأخير. lava بابس قاعد. عشت ايدك ابو هاجر، هجمة كلش حلوة. عشت ايدك يا بطل، هجمة كلش حلوة. هجمة دعاء 62، كرار 85، أنور خنجر. هجمتين عنده، هجمة 58 وهجمة مسح على town 9. هجوم column و hog. شوف الهجمة على السريع حتى ما نريد نطول الفيديو. عاشت ايدك قطل أنور. أهم شي إنه يطب ال column والملك والملكة للنص. عاشت ايدك بتوزيع السبيرات، شغل حلو ومرتب. عاشت ايدك يا بطل. لا هذا محمد ما اعرفه منو. ماسح كرار ghost ماسح بطل. صبا هجمتين 6 نجمات عافية. الدول عبيدي وعلي ليس مسح. توتة الراقية، توت مو توتة. مصطفى صباح وهدير، باقي كله مسح. عاشت ايديكم يا ابطال وما قصرتوا. لا تنسون تسوون subscribe، اشتراك للقناة و like وتعليق. السلام عليكم ورحمة الله.